الحلو ده هتحضريه بعد الفطار في دقايق بس، مش هياخد معاكي اي وقت. اللهم بارك، طعمه تحفة جدا من جماله، مش هتعرفوا توقفه. سهل وسريع وما بياخدش معاكي اي وقت، وبمكونات بسيطة جدا. يلا بينا نبدأ ونشوف عملنا التحلية الرمضانية القمر دي ازاي. بس ما تنسوش تصلوا على الحبيب ولايك وشير وكومنت حلو جميل زي قلوبكم. في الخلاط نزلت بكيس جيلي فراولة وثلاث معالق كبار من السكر، ونزلت عليهم بكوباية من الزبادي وكام واحدة من الفراولة وكوباية مية مغلية. ضربتهم كلهم مع بعض وابتديت أصبهم في البولات بتاعتي بالشكل ده، ودخلتهم التلاجة ساعة واحدة بس. وده بيكون شكلهم. تماسكت وبقت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. زينت الوش بصوص فراولة بنفس الطريقة. التزيين بتاعك ممكن تستغني عن صوص الفراولة لو مش حابة. وكمان زينتها كده بالفستق الكذاب اللي عملناه مع بعض قبل كده. بجد طعمها روعة جدا. ممكن تستبدلوا جيلي الفراولة بأي نوع جيلي انتوا بتحبوه. سهلة وسريعة وما أخدتش معانا أي وقت، وطعمها ولا أروع. أسهل تحلية رمضانية ممكن تجربوها. من جمالها مش هتبطلوا تعملوها، لأن بجد طعمها في منتهى الجمال والروعة. جربوها، متأكدة انها تعجبكم جدا. شيك وتشرفك في العزومات. اشوفكم الفيديو الجاي.